السلام عليكم. خويا، باش تفسر لنا شنو هي الحكاية بالضبط؟ عندنا صاحبنا يعني نهار الجمعة المرة اللي فاتت في الاعتصام تاع القصبة تشد من نهار الجمعة مجلود، تو لا فما لا حكم عليه لا عدوه على المحكمه، مازال تو نستنوا. قالوا اليوم مش عدوه على المحكمه. الكل يوم نهار الجمعة ونحن نلوج، ما فماش. وشنو هي التهمة نتاعك؟ اليوم في تظاهر سلمي. شنو نخرجوا عن مظاهرين، رجعنا الجيش قبل ارمي يدك زي واحد وبرا. معناتها لا عندهم عليه preuve ولا حتى شيء؟ ما عندهم عليه حتى شيء، لا décision، يقرا حتى الاساتذة في ال institut مقربين عليه. وش اسمه؟ رمزي المسيس من مارس. وين يقرا؟ يقرا في نادل préparatoire. شنو quelle année؟ deuxième. deuxième année préparatoire. عنده concours. concours بعد شهرين. صحابه انتم؟ اصحابه نقروا معاه و concours بعد شهرين، يا اخي هو جو شدوه باش يعملوا له محاكمة هكاك. معناتها لا عندهم preuve ولا عندهم حتى شيء؟ ما عندهمش حتى preuve. معدينها له انتصار هو، معدينه انتصار، معناها عبارة واحد نصاب نصاب.